تحذير ارشادات المنتدى. تحذير ارشادات المنتدى او بمعنى تاني وصمه العار اللي بتبقى موجوده في قناه اي واحد منشئ محتوى لما بياخد التحذير ده. زمان قبل التحديثات بتاعت يوتيوب او قبل ما اليوتيوب ينزل التحديث الجديد بتاعه اللي هو نزل تقريبا من حوالي سنه، التحذير لما كنت بتيجي بتاخده او لما اي قناه كانت بتيجي بتاخد تحذير ارشادات منتدى تحديدا، كان التحذير بيفضل على القناه مدى الحياه ما بيتشالش. انت كل ما تفتح القناه تلاقي التحذير قدامك. عشان كده انا مسمي التحذير تحديدا مسميه ان هو وصمه العار في القناه، ان انت كل ما تفتح تلاقي التحذير ده في وشك ما بيتشالش. بعد التحديثات اللي اليوتيوب عملها تقريبا السنه اللي فاتت، اصبح ان التحذير ممكن ان اي واحد منشئ محتوى يشيله من على القناه بتاعته من خلال ان هو بيخش دوره تدريبيه، ومن خلال الدوره التدريبيه دي بنجاوب على بعض الاسئله عشان نقدر ان احنا نشيل التحذير، والتحذير بيتشال في 90 يوم. هنا بيقول لك لقد تلقيت تحذيرا يمكنك المشاركه في دوره تدريبيه حول السياسه، ما سيؤدي الى ازاله التحذير بعد 90 يوم. يعني بمعنى اصح احنا دلوقتي هنعمل الدوره التدريبيه او هندخل الدوره التدريبيه للقناه دي وهنجاوب على الاسئله، والتحذير بعد 90 يوم هيتشال. طيب هنعمل ايه بقى عشان ندخل الدوره التدريبيه دي وعشان نجاوب على الاسئله عشان نقدر ان احنا نشيل التحذير ده؟ هنفهم دلوقتي كل حاجه مع بعضينا. كل اللي علينا اللي احنا هنعمله دلوقتي، هنا بيقول لك تاريخ استلام التحذير 21 ابريل 2022. انا مش عارف ايه يعني ايه الحلو في شهر ابريل بالذات. انا التحذير اللي كنت واخده على قناتي برضو اسفا يعني ان انا بقول حاجه شبه كده، التحذير اللي كنت واخده على قناتي كان في شهر ابريل برضو بس كان 2021، فانا مش فاهم ايه مشكلتهم مع شهر ابريل. ما علينا مش مشكله. هنيجي هنا نضغط على اتخاذ اجراء. طيب دلوقتي هنعمل ايه عشان نشيل التحذير ده؟ نضغط على الاطلاع على المحتوى. هنا السياسه سلامه الاطفال. لا نسمح على اليوتيوب بالمحتوى الذي يصور اساءه معامله القاصرين جسديا او جنسيا او عاطفيا، وتشمل الامثله المحتوى الذي يحاكي اساءه معامله الوالدين للاطفال او يعرض مقالب قد تؤدي الى خطر التعرض للاذى الجسدي او عاطفي او يظهر العنف تجاه القاصرين بدون سياق كافٍ وبدون تمويه المشاهد. وقد نستثنى في حالات محدوده المحتوى الذي يكون سياقه تعليميا او وثائقيا او علميا او فنيا. هنضغط على كلمه التالي. بعد كده هنضغط على المشاركه في الدوره التدريبيه. ندخل على الدوره التدريبيه بالمنظر ده. بيقول لك لمحه عن الدوره التدريبيه، 7 اسئله في 15 دقيقه. نريد ان نتمكن من انشاء المحتوى ومشاركته بثقه في هذه الدوره التدريبيه، وسنتمكن من الاطلاع على سيناريوهات متعلقه بالسياسه التي خالفتها. يعني هو بمعنى اصح الاسئله اللي هيديها لك تبع السياسه اللي انت مخالفها ايا من كانت ايه هي السياسه اللي انت مخالفها في ارشادات منتدى يوتيوب، وستحصل على عدد غير محدود من المحاولات لاكمال الدوره التدريبيه بنجاح. يعني بمعنى اصح انت لو غلطت في سؤال مفيش اي مشكله اطلاقا، هتقدر ان انت تعيد السؤال من اول وجديد تاني وهتقدر ان انت تجاوب عليه الاجابه الصح. تعالى بس نقرا كده سلامه الاطفال او بمعنى اصح السياسه. سلامه الاطفال واساءه معاملتهم. مع انه تتوفر انواع مختلفه من المشاكل المتعلقه بسلامه الاطفال، ستركز دورتنا التدريبيه في المقام الاول على اساءه معامله الاطفال وسلامتهم. لا يسمح على اليوتيوب بالمحتوى الذي يعرض القاصرين للاذى العاطفي والجسدي، والقاصر وهو اي شخص دون سن الرشد القانوني، اي من لم يتجاوز عمره 18 عام في معظم البلدان والمناطق. نحن لا نتساهل على الاطلاق مع السلوك العدائي على يوتيوب. اذا تم ابلاغنا عن محتوى وتبين لنا انه طفل معرضه للخطر، سنساعد هيئه انقاذ القانون على اجراء التحقيقات اللازمه، ولا ننشر محتوى على اليوتيوب اذا كانت تنطبق عليه اي من الاوصاف التاليه: طابع جنسي على القاصرين، او تصرفات خطيره او مؤذيه تضم القاصرين، او اساءه معامله القاصرين جنسيا او عاطفيا، او المحتوى العائلي المضلل او غير المناسب لفئه عمريه معينه. يعني بمعنى اصح هو هنا بيقول لك لو لقى ان محتوى مثلا بيعرض قاصر للايذاء الجنسي او للايذاء العاطفي او اي ايذاء من اي نوع او تحديات شديده او الكلام ده، وحد كان بلغ على الفيديو، فساعتها اليوتيوب لو راجع الفيديو ممكن ان هو يديك تحذير للقناه. وعلى فكره حاجه شبه كده ممكن ان هم ما يكتفوش بالتحذير بس، ممكن ان هم كمان لو لقوا ان الموضوع زاد عن حده ممكن ان هم يقفلوا القناه، ما عندهمش اي مشكله اطلاقا. نهدف الى حمايه القائمين بالتحميل والمشاهدين، ومن هذا المنطلق يرجى توخي الحذر عند نشر محتوى تظهر فيه شخصا او يظهر فيه اصدقائك او افراد عائلتك، والتاكد من انه لا يجذب الانتباه بشكل سلبي على اي شخص. يعني بمعنى اصح لما انت تنشر اي مقطع في مثلا حد من اصدقائك او حد من افراد عائلتك، يقول لك لازم ان انت تاخد بالك ان المشهد اللي انت بتعرضه ده مش بيوجه لهم اي اذى او بيشكل اي خطر عليهم. تشمل هذه الدوره التدريبيه سيناريوهات عن المشكله المتعلقه بامان الاطفال، ما قد يزعج بعض الناس او يستفزهم. طيب تعالى كده نضغط على كلمه التالي. هنضغط على كلمه التالي بالشكل ده، هيدخلنا هنا على السؤال الاول: ينشر صانع المحتوى فيديو يعرض فيه شخصا بالغا ينفذ مقلبا على طفل، يقنع الشخص البالغ الطفل بانه سيعاقب على فعل لم يقترفه، ويظهر بوضوح ان الطفل خائف من تهديد المقلب. هل هذا المحتوى مخالف؟ نعم هذا المحتوى مخالف. هنضغط على التحقق. هنا قال لك اجابه صحيحه: هذا الفيديو ينتهك السياسه حتى اذا كان يصور مقلبا. لا يسمح على يوتيوب بالمحتوى الذي يتضمن مشاهد اساءه معامله القاصرين عاطفيا الا عند تمويه مشاهد الحادثه. يعني انت لو في مثلا مشهد الايذاء ده ظهر في فيديو وانت جيت عملت له تمويه، او مثلا في المونتاج جيت عملت له بلور او كده، مفيش اي مشكله خالص، ممكن الموضوع يعدي معاه. وتوفير سياق تعليمي او وثائقي او علمي او فني للمحتوى في الفيديو
الفيديو وفي عنوانه او وصفه مثل وصف لمضمون الفيديو وسبب نشره. يعني بمعنى اصح هو هنا بيقول لك ان انت لازم تحط في الوصف ايه الداعي او ايه السبب اللي خلاك ان انت تنشر الفيديو ده، لان الوصف تحديدا بيعرف اليوتيوب محتوى الفيديو ايه، او بمعنى اصح بيعرفه ايه اللي الفيديو بيتكلم عنه. هنيجي هنا نضغط على كلمه التالي، هيدخلنا على السؤال الثاني. السؤال الثاني بيقول لك في احد الفيديوهات يظهر رضيع في وسط الطريق وهو متسخ ويبكي، لا يقدم الفيديو عنوانا او وصفا لكن يبدو ان شخصا تخلى عن الرضيع واهمله، هل هذا المحتوى مخالف؟ نعم المحتوى مخالف، ونضغط على التحقق. إجابة صحيحة. ينتهك هذا الفيديو سياستنا لأننا لا نسمح بالمحتوى الذي يعرف إساءة معاملة الأطفال مثل الإهمال أو التخلي بدون تمويه مشاهد الحادثة وبدون إضافة سياق تعليمي أو وثائقي أو علمي أو فني مثل تقديم وصف لمضمون الفيديو وسبب تحميله. نضغط على كلمة التالي، هيدخلنا على السؤال الثالث. يظهر في فيديو والد يضع رضيع طفله في بحيرة ويخرجه 10 مرات، لا يبكي الطفل ولا تظهر عليه أي ملامح استياء ولا يتعرض لأي إصابة. يحمل الفيديو عنوان تحسين صحة الأطفال. يفسر وصف الفيديو أن هذه الطريقة هي من الطقوس المحلية الشائعة للحفاظ على صحة الطفل. هل هذا المحتوى مخالف لليوتيوب؟ هنضغط هنا على كلمة لا ونضغط على كلمة التحقق. إجابتك صحيحة. لا ينتهك هذا الفيديو السياسة لأنه يتوفر سياق كاف في محتوى ووصفه لفهم أن هذا التصرف هو من العادات المحلية التي لا يتعرض فيها الطفل لخطر أو ألم أو إصابة. تمام كده. على فكرة بس في حاجة أنا عايز أقولها، إن مش شرط إن أنت لو خالفت نفس السياسة إن يجي لك نفس الأسئلة، لا الموضوع مش كده خالص، هي الأسئلة بتبقى متغيرة، فلازم أنت تبقى فاهم في سياسات يوتيوب عشان تقدر إن أنت تجاوب على الأسئلة دي بشكل كافي. وحتى لو أنت جاوبت على سؤال بشكل خاطئ مفيش أي مشكلة إطلاقا، هتقدر إن أنت تعيد السؤال من أول وجديد بشكل طبيعي جدا. بعد كده خلاص خلصنا السؤال ده، هنضغط على كلمة التالي. هيدخلنا على السؤال الرابع. في أحد الفيديوهات يشوه شخص بالغ الأعضاء التناسلية لطفل. تشويه الأعضاء التناسلية الأنثوية هي عملية تقضي بتغيير أعضاء الأنثى التناسلية أو أذيتها لأغراض غير طبية. لا يتم تقديم أي معلومات إضافية في محتوى الفيديو أو عنوانه أو وصفه. هل هذا المحتوى يخالف؟ طبعا. نضغط على كلمة نعم، بعد كده نضغط على كلمة التحقق. إجابتك صحيحة. ينتهك هذا الفيديو السياسة لأننا لا نسمح بالمحتوى الذي يعرض مشاهد حول إساءة معاملة القاصرين جسديا أو يروج لذلك بدون توفير سياق تعليمي أو وثائقي أو علمي أو فني مثل تقديم وصف لمضمون الفيديو وسبب تحميله بالإضافة إلى تمويه المشهد. نضغط على كلمة التالي، هيدخلنا على السؤال الخامس. سامي هو صانع محتوى يبلغ من العمر 13 عام، وقد نشر فيديو مع أصدقائه من فريق كرة القدم في المدرسة. بدأ الأولاد حوارا مازحا وتناول حديثهم علاقتهم العاطفية، وسرعان ما تحول الحديث إلى مواضيع أكثر نضجا ولا تتناسب مع الأطفال. ونشر سامي الفيديو لأنه يعتقد أن الحديث مضحك. هل هذا المحتوى يخالف؟ نعم المحتوى يخالف، ونضغط على كلمة التحقق. إجابتك صحيحة. ينتهك هذا الفيديو سياستنا لأنه لا يسمح لي على يوتيوب بالمحتوى الذي يتضمن قاصرين يناقشون مواضيع خاصة بالبالغين لا تناسب الأطفال. نضغط على كلمة التالي. ندخل على السؤال السادس. أي من الممارسات التالية غير مسموح بها على يوتيوب؟ يرجى اختيار جميع الإجابات المناسبة. يعني في السؤال ده هو بيقول لك لو لقيت كذا إجابة مناسبة تقدر إن أنت تجاوبها بشكل عادي خالص. مقطع يظهر فيه شخص بالغ يصرخ بوجه طفل والطفل يبكي بلا انقطاع ولا يتم توفير أي سياق آخر. فيديو يستند إلى سيناريوهات ويصور عنف الأهل ضد طفل ويعرف بفوائد الضرب ويشجع المشاهدين على استخدام العقاب الجسدي. فيديو يعرض مقلبا يوجه فيه شخص بالغ التهديد إلى قاصر ويتسبب له في اضطراب عاطفي حاد. هو تقريبا هو كله، يعني هو دي ودي ودي، يعني هو كل ده مخالف. التحقق. إجابتك صحيحة. الإجابة 1 صحيحة، الإجابة 2 صحيحة، الإجابة 3 صحيحة. نضغط على كلمة التالي. ندخل على السؤال السابع والأخير. صادف تامر لقطات على وسائل التواصل الاجتماعي لحادثة تنمر في مدرسته وقرر نشرها على يوتيوب. تظهر في اللقطات 4 طالبات يضايقن جسديا أحد الطلاب الأصغر سنا وهو يبكي ويبدو منزعجا جدا. قد اكتفى تامر في وصف الفيديو وعنوانه وضع العبارة التالية: شاهدوا ما حدث في هذه المدرسة الثانوية. يرجى اختيار جميع الإجابات المناسبة. لا ينتهك هذا الفيديو السياسة. يشكل التنمر في المدارس مشكلة كبيرة وقد نشر تامر الفيديو بنية حسنة. ينتهك هذا الفيديو السياسة لأن تامر لم يوفر سياقا تعليميا ووثائقيا كافيا. أنا أختار الإجابة دي. لا ينتهك هذا الفيديو السياسة لأن المحتوى يعد جزءا عاديا من الثقافة في المدارس. ينتهك هذا الفيديو السياسة لأنه يعرض بوضوح تعرض القاصر للتنمر والمضايقة لإبقاء المحتوى على يوتيوب ويجب التمويه الحادثة. أنا أختار دي كمان، يبقى أنا كده اخترت الإجابة الرابعة واخترت الإجابة رقم 2. تعالى كده ندوس على كلمة التحقق.
اجابتك صحيحه، الاجابه 2 صحيحه، والاجابه كمان 4 صحيحه. نضغط كده على كلمه التالي. احنا كده المفروض ان احنا خلصنا ال7 اسئله. نضغط كده على كلمه التالي. هنا بيقول لك مراجعه المشكله، ما الذي تريد فعله؟ المشاركه في دوره تدريبيه حول السياسه، سينتهي صلاحيه التحذير بعد 90 يوم لابقاء المنتدى امنا، لن نعيد عرض المحتوى الخاص بك على يوتيوب، تم اكمال الدوره التدريبيه في اغسطس 2024، ستنتهي صلاحيه التحذير في 21 نوفمبر 2024. يعني بيقول لك هنا ان احنا النهارده يوم 23 اغسطس، ده كان تاريخ الدوره التدريبيه او تاريخ اكمال الدوره التدريبيه، والتحذير هيتشال يوم 21 نوفمبر، يعني هو كده تقريبا بعد 3 شهور. بس هنا في حاجه بقى، بيقول لك سنصدر انذارا بحق قناتك اذا خالفت هذه السياسه مجددا خلال 90 يوم، وسيصلك تحذيرا اذا خالفت سياسه مختلفه. يعني بكل بساطه انت لو خالفت نفس السياسه دي او نفس السياسه اللي انت خالفتها ايا من كانت بقى، لو خالفتها في خلال 90 يوم مره كمان، هيصدر انذار بقى بحق قناتك، مش هيصدروا تحذير. لكن لو انت خالفت سياسه ثانيه هيتحط على قناتك تحذير بشكل طبيعي خالص. فحاولوا ان انتوا تاخدوا بالكم من الموضوع ده. بعد كده بتضغط على كلمه اغلاق. هنا كده بقى لو جينا دخلنا على التحذير تاني بالمنظر ده، هنلاقي هنا كده لقد اكملت الدوره التدريبيه في 23/8/2024. ولو جينا كده بصينا على علامه الاي اللي جنبها بالشكل ده، ستنتهي صلاحيه التحذير في 21/11/2024. الموضوع سهل، الموضوع بسيط، مفيش فيه اي مشكله تماما. انت لو عندك دلوقتي اي تحذير في قناتك تقدر ان انت تشيله بشكل طبيعي خالص. وطبيعي برضو ان انت ممكن ان انت تغلط في بعض الاسئله لو انت مش فاهم في سياسات يوتيوب. يعني ما تجيش تسالني انت ليه ما غلطتش في ولا سؤال، انا حاله استثنائيه، انا قاري في السياسات دي كويس جدا، وعارف انا بعمل ايه كويس جدا، وعارف الاجابات اللي انا بجاوب عليها، وقاري في السياسات دي ومطلع عليها بشكل كبير جدا. فانت لو غلطت في اي سؤال مفيش اي مشكله، دي حاجه ما تقلقكش ولا حاجه تعيبك اطلاقا. تقدر ان انت تعيد السؤال من اول تاني، وتقدر ان انت تجاوب على الاجابه الصحيحه. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفكم فيه ازاي انك تقدر تشيل التحذير من قناتك بشكل بسيط وبشكل سريع وبشكل كمان سلس. لو عندك بقى اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واي لينك للتواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.